السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عساكم طيبين. معكم صالح وبس محدثكم من لوس انجلوس في ال event حق ال reveal او الكشف عن لعبة Call of Duty. طبعا المقطع اللي بتشوفونه الحين مسجل حاليا في المكان هذا في لوس انجلوس، واول تجربة لي للعبة Black Ops 4. متحمس جدا والله، للامانة ما اعرف عن اللعبة اي شيء، فخلونا نشوف. الحين بنختار الاسلحة قبل ما نبدا، قالوا لنا جربوا الاسلحة او حددوا ال class حقك اللي تبغى تستخدمه. ف Cordite اتوقع هذا شكله جيد، هذا حق درعمه، واضح انه حق درعمه، ده ما هو سلاح. وهذا خليني اجرب السلاح هذا. السلاح الثاني غالبا يكون shotgun، ما عندنا shotgun، وعندنا launcher، هذا pistol. okay بنختار shotgun. خلينا نشوف هنا عندنا غير ال submachine عندنا assault rifle، tactical rifle، light machine، عندنا خلاط جامد هنا. ما ادري، ما بطول في الاسلحة، بختار السلاح هذا اللي اخترته قبل شيء، ال SWAG او SAUG 9 ملي. فغيرت attachments، ما ادري اقدر اخترته. اوه عندنا مفتوح كل شيء، كل عم الفلة. طيب stock هذا يثبت سلاح ما نبغاه، هذا يعشق بسرعة. okay يلا يا عيال we got this. طيب الحين وزعونا تيمين، احنا team وضدنا team روسيين. ايوه يلا جلد الروسيين. we got this we got this. لحظة عندي مقلوبة الاغراض، اصبر. انا عند B mid، ما ادري وش رميت شيء. وش حطيت؟ okay aim ي خايس شوي. اوه الابليس. نروح مع يسار. يلعب شكله ذا مدرع يا عيال، what. اوه هلا بالغدرة. تختار spawn حقك. اضغط X. انا رايح B. اوه عندنا في spawn، راجع لك اللي في spawn، راجع لك. ولا RPG. okay 1 down. okay 2 down يا عيال. صح عليك. وين ذا؟ طاح. ورانا يا عيال. 3 down. Down. Securing B. Location secure. صار وين ذا؟ من ورانا يا عيال، ترى يطلعون من ورانا، انتبهوا. لحظة انا كيف اختار spawn حقي؟ اوه ال1 لا تنسون. شوف دمك على اليسار تحت. يلعب يوسف. رايح قدره. اخذوا A، losing A يا عيال، losing A. اللي عنده grenade يرمي على A. ايه المكان رهيب. احد معي على A؟ يبغى لنا C ترى C. اوه RPG ذا زعناه. ايه قبل شوية شوف. اوه بغيت اذبحه والله. صح عليه الاشارة. Capture C. من اللي معي هنا؟ ايه لا تروح حرام. شلته. شلت اللي فيه. صح عليه. وحوش يا عيال، وحوش. يلا اللي بعده. B نشيل B، اكيد بيجوا B. B في الدريشه اللي في النص. واحد قاعد ياخذ A. Down اللي عندي. Down اللي عندي، down. جلد رواسيه. دقيقة انا ابي healing، اصبر. لا. ايه لا خلص. ايه خلص ال healing حقي ما. Down اللي عندي. في اثنين عندي. اثنين عندي يا عيال. لحظة وين score يا عيال؟ احنا الفايزين يا عيال. ها؟ وش في ذا تاكي هنا؟ انت. كفو. كفو. انا معك B، اصبر بحط رادار قدام B. الله، انا مت يا ابوي، اختفيت. الزبدة ال map رهيب يا عيال، ما لاحظتوا؟ رهيب رهيب. ها طحت انا، وش السالفة؟ وش يبي ذا؟ يا كفو. صح عليها، صح عليها. فزنا ال round الاول يا عيال، شد حيلكم. انا ال kill cam، okay، انا ال kill cam صح؟ ولا والله. من هو 10؟ 10 مين؟ شوف صح ولا؟ حلوة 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 ال kill cam. حلو. الله عليه. حلو الاحراج رهيب. اللي بيغير شخصية يقدر يغير شخصية ترى. Start وتلقاه. انا B، روح روح روح. برمي لكم رادار عند B ها يا عيال، بس مو الحين، شوي شوي شوي، بق ما B locked down. A secure. اي اكيد لعبهم كذا ترى. Losing B. شارلي 1، حنا وراك يا شارلي 1، روح. رحت اخذ شيل شيل. Securing Charlie. روح روح روح. يلا نرجع B، نرجع B. C secure. تعال flank flank من ورا. يلا let's go let's go، نرجع B. اوه فرق كبير، فرق كبير يا عمي. Taking B، taking B. وين اختفوا هذولي؟ وين اختفوا؟ All locations secured. Hold your positions. We lost يا عيال عندي specialist. لا لا لا. ثلاثة ثلاثة. اوه أوه، أوه. هذا رادار. يا عيال اتوقع شغلت رادار او شيء. ورانا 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 يا عيال عند ال B، ورانا عند ال B. جلدتهم جلدتهم جلدتهم. هنا هنا قدام قدام عندي قدام. معي هليكوبتر، معي هليكوبتر. Down 1. نزل على ال C. يلا يلا. انا ماشيني من خرج. لا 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 لا. ابي ناس عند ال B، ابي مساعدة عند ال B يا عيال، مساعدة عند ال B. اوه انا يبي لي الصوت، ما يبي لي السلاح. انا بيعرف مهارتي والله، لعبت كيف تستخدم؟ مثلث. هلا بال shield، شوف ال shield اللي معي. انا عندي هليكوبتر يا عيال. شوف ال shield. هلا والله. انا واحد من الشباك يسار، الشباك اللي على اليسار واحد، الشباك اللي على اليسار. والله OP مرة. تشارلي 3، تشارلي 3 قدامك واحد. والله وش ذا؟ رهيب. يلا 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 معك. يلا انا معاكم معاكم. بحول عليه، بحول عليه. انتبه انتبه ذا. كسره كسره كسره. اوه سلاحي خلص يا عيال. كفو عليك. ايه احد معي؟ يلا ها. هذه هليكوبتر يا عيال، حطيت لكم هليكوبتر عند B. لا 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 يا شباب. Okay ايه اثنين ثلاثة عندها، ثلاثة. عندي صاروخ، عندي صاروخ، وينهم وينهم؟ ثلاثة عندي. ايه. Okay ذبحت اثنين، ذبحت اثنين. صح عليك. عندي ايه. اوه باقي عندي هليكوبتر ثاني، what؟ يا عمي شغلت طيارات واجد يا عيال. والله عندي kill streak ناسيه. هي وين؟ حطيت لكم رادار عند B. والله كفو اللي ذبح ذا. سلاحي خلص. يا الله سلاحي مخلص. انا عندي A secure. Losing. شباب شباب ابي ناس عند C، ناس عند C، losing C. والله مو معطيني وجه. رايحين بيهم. احد يجي معي C يا عيال، C. قاعد اخذها، قاعد اخذها. Okay capture، capture C. والله ما شفت ذا. Okay got one. شفت واحد، شفت واحد عند ال A. زحمة يا عيال، I need help. وين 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 وين؟ عند C، عند C، عند C. Mission goals are in sight. Bring this home. اه ما يمديني. okay، ذبحت اثنين عند C. صح عليك، والله كان قدامي. وين عند C؟ Enemy took C. Taking targets. لا لا، خلص سلاحي. C راحت، C راحت. في ناس، في ناس. Taking C. صح. أوه. الله عليك، وحوش والله وحوش. Good game والله، good game يا عيال. كذا تجلد يا حبيبي، كذا تلعب. قتلت 28، قتلت 28 يا عيال.